السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير نتوما وليداتكم والعائلة وكلشي بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنقدم لكم الكراتان بفخوي دو مير ان شاء الله، ونتمنى هاد الكراتان يعجبكم ان شاء الله. نقدم لكم المقادير على بركة الله تعالى. عندنا هنا واحد كيلوغرام ديال مكرونه، المهم على حساب كل واحد واش تيبغي في لي بات. انا تيعجبني هذا النوع. عندنا هنا المقادير، عندنا هنا الكالامار، قمرون، شامبينيون نوار، فروماج موتزاريلا وفروماج احمر، عندنا جوج طماطم محكوكين، يطرو تاع الحليب، كاس ديال الزيتون، بصله تكون متوسطه في الحجم مشلطه مزيان، تكون رقيقه، نشلط بها بالطريقه هذه. عندنا 2 معالق كبار تاع الزبده، 2 معالق كبار ديال الفرينه، عندنا معلقه كبيره ديال مركز الطماطم، عندنا الفلفل الاسود، عندنا الملحه. ان شاء الله غادي نبداو نسلقوا المكرونه تاعنا. دايرين الماء يغلى، غادي نوضعوا لي باب تسلق وما تسلقش بزاف، تسلق غير شويه جهد شي 5 دقائق باش ما تعجنش لينا، باش ما تخسرش، باش تبقى شاده راسها، باش يجي الكراتان زوين ان شاء الله. وضعنا دابا المكرونه ديالنا في الماء سخون تسلق، غادي نضيفوا عليها شويه زيت الزيتون وشويه الملحه، شويه الملحه، شويه زيت الزيتون، غير شويه باش ما تعجنش لينا. غادي نكملوا بالتحريك. غنخليوها طيب واحد 5 دقائق وغادي نصفيوها ان شاء الله، وغادي نكملوا التحضير ديالنا ديال الكراتان على بركه الله تعالى. المكرونه ديالنا تطيب، ومره نقوموا بالتحريك، نحركوها باش ما تلصقش لينا، توجد ان شاء الله، وغادي نصفيوها ان شاء الله. مره نحركوها ديالنا باش نحمصوا فيها ان شاء الله البصله. شي شويه من القشور الفرينه، غادي نديرو شويه زيت الزيتيه، البصيله ديالنا طيب شويه، وغادي طيب شويه تبقى لينا. غادي نديرو ان شاء الله الكراميل والخوخ.
الفرماج عزيزة على الدراري الصغار. غادي نديرو جوج طماطم محكوكين، عندنا هنا جوج طماطم محكوكين. نديرو البزار، فلفل اسود عينك ميزانك، ملحه تاهي عينك ميزانك، عندنا معلقه طماطم، غنخليوهم دابا يطيبوا، وغادي نضيف واحد الكاس ديال العنبه تاع الماء. كاس تاع الماء، اللي عنده كاس تاع العنبه يعبر جهه كاس ديال الماء ديال العنبه، وغادي نخليوه يطيب. هاد خويدو ميكس هطيب شي شويه، نصبروا عليه حتى يطيب شي شويه، وعاد من بعد نصايبوا الكراتان ديالنا ان شاء الله. بحال هاد الشامبينيون نوار تيجي لذيذ في الكراتان، تيجي رائع. انا تنستعملو في الكراتان، نهار تنبغي ندير الكراتان تندير شامبينيون نوار، خصوصا مع فوي دو مير فواكه البحر، تيجي رائع معاهم. المكرونه ديالنا تسلقات، غادي نصفيوها دابا ان شاء الله، وغادي ندوزو للمرحله باش نوجدو الكراتان ديالنا ان شاء الله. غادي نصفيوها، غادي نكمل معكم ان شاء الله الكراتان. صفينا المكرونه ديالنا، دابا هي واجده. غادي ان شاء الله نبداو نخدموها في الكراتان ان شاء الله. من غادي يطيب لينا توجد لينا المقله ديالنا، من غيطيب خوي دو مير غادي نكمل لكم الطريقه ديال تحضير الكراتان ان شاء الله. هي مسلوقه، تتسلق 5 دقائق ما تفوتوها في لي بار. قد ما فتوها قد ما تيتكسر وتيتعجن. بركه الله غادي نبداو ان شاء الله نصايبوا صوص بيشاميل، صلصه البيشاميل ان شاء الله. عندنا هنا معلقه كبيره ديال الزبده، يعني قد بديه شويه مع الحراره ديال المطبخ، ولكن ماشي مشكل. نزيدو المعلقه الثانيه تاع الزبده، درنا 2 معالق كبار ديال الزبده. وغادي نديرو 2 معالق كبار ديال الفرينه، غادي نحركوها لحد ما تيذوبو. حنا تنقومو بالتحريك باش ما تكونوش عندنا حبيبات. نحركوهم مزيان، ننعسو هذيك الزبده باش تذوب. ننعسو هذيك الزبده باش تذوب مزيان. قد ما حركناها قد ما تيتكونوش عندنا الحبيبات. اي حاجه نعطيوها الوقت ديالها باش تطلع مزيانه وتجينا الماكله لذيذه. لا عطيتيها حقها في الطياب وعطيتيها الوقت ديالها. غادي نضيفو دابا لتر تاع الحليب ديالنا. انا عابره هنا فيها 2 كيسان، لتر ديال الحليب.
التحراك في صوص بيشاميل باش ما يتكونوش الحبيبات. قد ما حركنا قد ما مزيان، قد ما حركنا تذوب هذيك الزبده، تذوب الفرينه حتى هي، ما تيتكونش عندنا دوك الحبيبات. وغادي نضيفو شويه الفرماج موتزاريلا والفرماج الحمر باش يجينا جديد. صوص بيشاميل تيزينو هاد الموتزاريلا والفرماج الحمر. نقومو بعملية التحرير قد ما حركنا قد ما مزيان، وما نخليوش يختر بزاف، وبين وبين ما يكونش عاقد وما يكونش خفيف، يكون بين وبين. تحسوا بصوص بيشاميل راها عقدات صافي تنوقفوا الغليان ديالها. ولكن عمليه التحريك ما توقفوش عليها، قد ما حركتو قد ما صوص بيشاميل تجي رائعه، تجي زوينه. وعلى نار مهيله، ما تجهدوش عليها النار، خليو النار شويه مهيله باش يجيكم صوص بيشاميل رائع. غادي نضيفو دابا شويه فلفل اسود اللي هو البزار، شويه، وغادي نضيفو شويه الملحه باش تيجي لذيذ، وحنا كنحركو في نفس الوقت. الكراتان تيجي رائع صوص بيشاميل، وخصوصا تديروا فيه الفرماج احمر موتزاريلا، تيجي رائع، تيعجب الوليدات الصغار. سبحان الله بواحد الدرجه ما تصوروش، احنا كبار وتيعجبنا. ما توقفوش من التحرك، هو تيبغي تحركيه. قد ما حركتي صوص بيشاميل قد ما تيجي رائع. الصوص ديالنا دابا عقادت ولات بحال الكريمه، وجدات لينا دابا بارك عليها. غادي نطفيو عليها النار، صوص بيشاميل وجد لينا دابا. القيله ديالنا حتى هي طابت، عطيناها وقت حتى طابت. فواكه البحر طابو مع الشامبينيون نوار. غادي نطفي عليهم. نديرو شويه صوص بيشاميل، نزلعوه هكايا في الكراتان. الا عزيز عليه فيه شي وليد في العائله ولا بنيه، غادي نصايبو ليهم الطبق ديالهم بوحدهم. الا عزيز عليه وليداتهم نقادو ليهم واحد الطبق، لان الدراري الصغار عزيز عليهم الكراتان. ان شاء الله شويه فرماج موتزاريلا وفرماج محمر. غادي نديرو المكرونه ديالنا نديروها كراتان بهذا الشكل هذا. بطريقه متساويه باش يجي الكراتان رائع.
جميل بهذه الطريقة. رائع، تكون هاد الكراتان تيجي لذيذ رائع، غادي يعجبكم. تيجي لذيذ بهاد الطريقة سبحان الله. غادي نوضعو دابا فرماج احمر وموتزاريلا فوق التخويل بالماء بهذه الطريقه. هادي تكون طريقه متساويه باش يجينا الكراتان لذيذ. وغادي نضيفو صوص بشاميل تيجي بحال الكريمه، تيجي رائع رائع. تثير انتباه الوليدات الصغار. حيعجبكم بزاف وليداتكم، ونتمنى الطبق ديروا ان شاء الله وليداتكم وتجربوه رائع. الفران بدرجة حرارة 180 درجة. هذه ما غاديش نشعلو الفران حتى نشعلو غير من الفوق، لانه هو اصلا طيب غادي يتحمر لينا غير الفرماج والمكرونه شويه تشرب لاصوص ديالها باش يجينا الكراتان رائع ويجي لذيذ وبنين يحبوه الدراري الصغار ان شاء الله. قدموا لكم ان شاء الله بالصحه والراحه والغدير. الكراتان ديالنا وجد، من بعد ما وجد نقدموا لكم بالصحه والراحه كراتان تاع الخويض والماء. نتمنى يكون عجبكم ونتمنى يعجب وليداتكم، ودعموني باللايكات ديالكم، ما تبخلوش عليا. قدم لكم هذا الكراتان بالصحه والراحه عرفتي تيجي لذيذ وتيجي رائع. تيجي رائع يعجب الوليدات ديالكم. نقدموا لكم بالصحه والراحه، تيجي طايب تيجي لذيذ بالفرماج موتزاريلا فرماج حمار شامبينيون عرفتي تيجي رائع. غادي يعجبكم ويعجب وليداتكم. ايوا بصحتكم بالصحه والراحه.